السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بإذن الله النهاردة حلقة جديدة من حلقات اللدغات اللي احنا بنتكلمنا عنها، وعرفنا إن هي اللدغات سلسلة متواصلة. طبعا اتكلمنا عن اللدغة السينية وعلاج اللدغة السينية، واتكلمنا عن اللدغة الرئية وعلاج اللدغة الرئية، بس إن شاء الله بإذن الله النهاردة هنتكلم عن لدغة مهمة جدا جدا، وهي النوع الثالث من أنواع اللدغات، وهي لدغة تحويل الأصوات من الخلف إلى الأمام. طبعا لدغه كل اطفالنا احنا بنشوفها كمان، يعني في اطفال كتيره جدا بتبقى عندها وبنضحك لهم جدا، وطبعا وعادي وبكره وبعده ان شاء الله الولد هيتحسن. انا معاكي، يعني ممكن تكون في البدايه لكن احنا زي ما احنا اتفقنا ان لما يكون الولد عنده 7 سنين وعنده نفس الكلام ده، هنا اللي هيكون صعب. طب ايه هي لدغه تحويل الاصوات من الخلف للامام؟ هي احنا بنسميها في الانجليش باك تو فرونت. يعني ايه باك تو فرونت؟ يعني من الخلف للامام. الصوت هو اساسا بيكون خلفي وبيتنطق امامي عند الاطفال اللي عندهم هذه اللدغه، زي مثلا الكاف والقاف والجيم. بمعنى اصح لما الولد تقولوا له قول كوره يقول توره، قول مثلا كوبايه تبايه، قول قلم يقول تلم، كراسه تراسه. طبعا هنا بنقعد نضحك شويه ونبص ده بيقول كذا ومش عارفه ايه. طبعا لا، ما ينفعش. دي ممكن فيما بعد تكون عنده لدغه واسمها لدغه تحويل الاصوات من الخلف للامام. يعني هو الصوت اساسا بيبقى خلفي والولد بيجيبه امامي. طيب ازاي هنعالج لدغه تحويل الاصوات من الخلف للامام؟ زي القاف والكاف والجاء. تمام. طبعا جمل يقول لي دمل، دي لدغه برضو. جمل يقول لك دمل. اي حاجه جيم جمال دمال. خلاص. طيب انا هعالجها ازاي، او ان انا هتعامل معاها ازاي، او ادرب ابني ازاي؟ طبعا سهله جدا، ما فيهاش اي صعوبه. احنا قلنا من الاول انه ده صوت خلفي، يعني انا عايزه ادرب ان الولد يقول صوت الكاه من الخلف مش من الامام. هو بيستسهل فهو بيقول لي تا كوره كوره يقول لي توره. تمام. طب انا هتعامل معاه ازاي؟ هقول له طبعا زي ما انا قلت قدام مرايه، او مثلا الولد يبقى قدامي، همسك ايدي مثلا، امسك اثبت عند المنطقه السفليه او الفك السفلي عند الولد، وابدا هنا اثبتها واقول له افتح بقك جامد. هيفتح لي بقه جامد. هات لسانك حطه لي عند الفك السفلي. لسانه طبعا هنا يكون عند الفك السفلي، وارفع لسانك شويه. ك ك ك بحيث يطلع لي كمان. اقول له ده كمان في هواء بيطلع، او انا اعمله قدامه الاول. احط انا ايدي هنا عند الفك السفلي، وبعدين اقول له بص انا بحط لساني فين؟ تحت عند الفك السفلي، عند طرف اللسان، بحيث ان انا ابدا ارفع لساني رفعه كده، بس ما اخبطش في سقف الحلق. تمام. ك ك ك والولد يطلع لي الهواء. طيب لو الولد ما استوعبش الكلام اللي انا بقول عليه، خلاص هبدا اجيب خافض اتعامل بيه مع الولد، بس اتعامل معاه بحذر علشان ما ادخلش الخافض جوه. ممكن الولد لو هو واكل او حاجه ممكن يحصل له عمليه ارتجاع او حاجه. فانا بمسك الخافض وعند طرف اللسان اروح مرجعه لسانه واثبته له الورق. ك ك ك خلاص. مره على الثانيه على الثالثه الولد هيعرف ان الصوت جاي من ورا. يبقى انا كده هساعده ان هو ما يقوليش خلاص، ما يجيش عند التاء ما يقوليش التيه خالص. انا ثبت لسانه خلاص. ك ك وابدا بقى بعد ما الولد يطلع الك احط له الصوت في كا كي كو، وبعدين كمال كنبه كعبه كوبايه كوره. طبعا الصوت في اول الكلمه، وبعدين في نص الكلمه، وبعدين في اخر الكلمه، الى ان انا طبعا ابدا اديله كلمات فيها تكرار لحرف الكاء. لو انا الولد عنده الكاء والجاء، لو انا طلعت له الجاء هتكون عنده سهله جدا، ما فيهاش اي صعوبه. كده انا بدات ادربه على ازاي يحول، او ان هو يبدا يقول الكلمات اللي هي من الخلف للامام، ان انا ارجعه تاني واقول له لا، وان طبعا نعرفه ازاي النطق الصحيح، وازاي ان انا افتح بقي ازاي، وارجع لساني، واخلي بالفعل اللسان يرجع لورا وما يجيش ناحيه هنا، بحيث ما يقوليش ت. خلاص. وان شاء الله باذن الله الحلقه الجايه هنكمل مع بعضينا لدغه جديده خالص، وهي لدغه تحويل الاصوات المجهوره الى مهموسه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.